السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نديرو لا فيزيولوجي فيجيتال اس في اس 4 وغادي نديرو لا نيتريسيون مينيرال. غنكملو الكور ديالنا، نحاولو نكملو في اقرب وقت. المهم غنديرو في هذا الفيديو الاول على لا فيزيولوجي فيجيتال. غنديرو في لا نيتريسيون مينيرال غنديرو دي باز على لا نيتريسيون مينيرال، خصك ضروري تعرفهم قبل ما تنطلق في الكور. سي تري بيان. دونك نبداو. اللي مازال ما شافش لي فيديو القدام راه كاينين في بلاي ليست، تمشي شوفهم في لاشين كاينين. المهم la définition. La définition est généralité على les minéraux et la nutrition ديالهم ومنتجو etc. المهم فاش نقول nutrition minérale فراه تنقصد بها l'ensemble des processus biologiques permettant aux végétaux d'assimiler يعني ياكلوا ويستعملوا les minéraux par les racines. les racines هما يستعملوا هما اللي تياخدوهم. علاش؟ لان les minéraux تيكونوا في لو سول وتستعمل لا بلانت les minéraux باش دير les différentes fonctions physiologiques d'IALA, le développement, la croissance, voilà, et la reproduction. C'est très bien. Il y a le développement, etc., la croissance, etc., et la reproduction, il y a تسميتو تناسل، على قبل تناسل. وكما تشوفوا معايا هنايا في هذه الصورة دي السيكل دي زيليمون نيتريتيف. تيخصونا حنايا تنميونا دابا نيتريسيون مينيرال. شفنا إدريك وشفنا لا فوتوسانتيز في الفيديو اللي قبل. اللي مازال ما شافهمش كيما قلت راه كاينه بلاي ليست، سير شوفوهم مزيان. دونك نيتريسيون مينيرال كما تشوفوا معايا. نكملوا. اهم حاجه هما اشنو هما لي زيليمون مينيرال باردون، يعني اللي خاصين لا بلانت منين تيجيو، اشنو هما اصلا، شنو هما الانواع ديالهم، شنو هما اهم الحوايج اللي خصنا نعرفوا عليهم، واهم هاد لي زيليمون مينيرال. قلنا اسيدي قال لك اوتر لو كربون، عرفناه منين تيجينا في النيتريسيون كربوني، شفناه بالسي او 2 يعني في لا فوتوسينتيز. كذلك الهيدروجين تيجي والاكسجين اللي تيجينا من الماء، هاد جوج تيجيونا من الماء. داهم كونستيتيون دو تيخصونا لي زيليمون مينيرال. هاد لي زيليمون مينيرال اللي تيخصونا بور لا كروسونس دي بلانت سون بريليفي لو بلو سوفون بار لي راسين، تيجيونا من الارض من لو سول، تيمصوم لي راسين الجذور. se forment d'ions positifs يعني دي كاتيون ولا دي زانيون إلا كانوا نيجاتيف. وتنكلاسيهم لدو غران كاتيجوري هما لي ماكرو إليمون إي لي ميكرو إليمون. ماكرو يعني شي حاجة كبيرة تتواجد بنسبة كبيرة، ميكرو يعني اللي مهمة، لي ميكرو اللي ماشي مهمة بزاف تتواجد بنسبة قليلة. سي تري بيان. كما تشوفوا معايا فها هما لي زيليمون مينيرال اللي عندي هنايا. كاين نيترات، فوسفات، بوتاسيوم، السوفر، كالسيوم، وكاين الحديد سيتيرا، المغنيسيوم، الكويفر سيتيرا، الكوبالت، الموليبدين، بزاف د الحوايج. احنا غنشوفوهم دابا. غنبداو باول كاتيجوري اللي هما لي ماكرو إليمون. كاينين 4 اساسيين الى 5. المهم اهمهم هو لو بوتاسيوم. البوتاسيوم تبعو الكالسيوم تبعو المغنيسيوم، واللي تيكونوا في لو سول بطبيعة الحال سو فورم دو كاتيون سامبل، تيكونوا شارجي بوزيتيفمون. K plus sert de plus et magnésium يعني de plus bivalent. C'est très bien. تاني واحد اللي تعتبر مهم بزاف اللي هو الفوسفور. الفوسفور اللي تيكون اورثوفوسفور H2PO4- يعني تكون على هاد لا فورم هادي ولا هاد لا فورم هادي HPO 4 سويفون البي اش على حسب البي اش ديال لو سول. حنا ما تهمناش هاد لا فورم ديالو ايتترا شي حاجه متعلقه بالاغريكولتور، حنا تيهمنا غير الفوسفور. نعرفو راه حتى هو مهم، سي تاع ماكرو إليمون. وكاين لو سوفر اللي تيكون على فورم سميتو سولفات انيون. وكاين لازوت اللي تيلعب دور مهم في لا فيرتيليزاسيون ديال لو سول، اللي تيتهز على سو فورم نيترات ولا سو فورم دامونيوم ان اش 4 بلس، اللي تعتبر توكسيك بور لو كور هيومان. تيليمينا سميتو بلي راه تقراو هادشي ملي توصلوا تكونوا قريتو ملي سميتو في لي زاسيد اميني، في لابارتي ديال لي زاسيد اميني في بيشيمي ميتابوليك. نتمنى تكونوا شفتوها، راه درت عليها حتى هي موديل كامل شرحتو بكلشي عليه، نتمنى تكونوا شفتوه وفهمتوه. سي تري بيان. ندوز دابا نكملو لي ميكرو إليمون ديالي. لي ميكرو إليمون فراه كاينين تاهما كتار. اول واحد هو لو كلور.
اللي تيكون سو فورم دانيون سي لو موان، وكاين لو بور، وكاين تيكون على سو فورم دو بوغات، أو دو بوغات بي او اش 4 هادشي غادي تحط في لي زيكزام. عاد كاين عندي لو فير، لو مغنيسيوم، الزنك، كويفر يعني الكويفر، الموليبدين، النيكل، ان اي. المهم هادو كلهم تيكونوا شارجي بوزيتيفمون، سي تري بيان. بالنسبه للحديد غادي يكون يا اما اف 3 بلس ولا اف 3 بلس، على حسب لا بلانت، على حسب لي سبيس اللي محتاجها. المهم كاين عندي المغنيسيوم، قلنا الزنك، الكويفر، الموليبدين اي لو نيكل، سي تري بيان. هما كاين كاملين هنايا. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي هذا، راه ساهل وتعقلتوا على هاد لي زيليمون هادو. دابا ندوزو لو رول ديالهم. اشنا هو لو رول ديال هاد لي برينسيپ إليمون مينيرو اللي شفنا دابا؟ شنو هو الدور ديالهم اللي تيلعبوا في سميتو في لا بلانت؟ غادي نشوفوا اول حاجه لو رول ديال لي ماكرو إليمون اللي بحال شفنا دابا. كاين عندي البوتاسيوم كابلوس. اش قلنا عليه؟ هاد البوتاسيوم تيلعب واحد الدور مهم في لا بلانت، بطبيعة الحال تيتوجد بنسبة كبيرة، ولكن الدور اللي تيلعبو هو في لو كونترول هيدريك، يعني في لابسوربسيون ديال لو اي لا بريسيون دو تيرجيسونس، في الانفتاح والانغلاق ديال اللي شفنا داكشي قبل ديال لي سميتو لي ستومات. سي تري بيان. تيلعب ليه كذلك واحد لو رول مهم في لو ترونسبور اي لاكوميلاسيون دي كومبوزي اورغانيك ديال الفوتوسينتيز، بحال لي سوكر، لي زاسيد اميني اللي تيتوجدوا عامه في الورقه، في لي فوي ديال لا بلانت. سي تري بيان. هادو اهم لي رول تيلعبهم البوتاسيوم. كاين عندي الكالسيوم. الكالسيوم كذلك تيلعب واحد الحاجه مهمه في لا ستركتوراسيون، يعني لا سينتيز ديال السكوليت ديال لا بلانت، كيما تيلعب دور كذلك عند الانسان. فبلا كالسيوم ما يمكنش دير انقباض، يعني دير واحد لا كونتراكسيون، واحد الغلاشمون مزيان لي ميسكل ديالك. دونك كذلك عند لا بلانت تيلعب واحد الدور مهم في لا ستركتور ديالها. تيلعب كذلك دور في لا نوتراليزاسيون الكتريك ديال لي زانيون، حيت هو شارجي بوزيتيفمون يتلاقى مع السلفات والفوسفات اللي شارجي نيجاتيفمون، طرا واحد ليكيليبر ديال لا شارج. سي تري بيان. قال لك اسيدي تيلعب واحد الدور مهم كذلك، بحال ان ميساجي بيوشيميك سكوندير دو فونكسيونمون دو ماشينيسيون. المهم لا سينتيز ديال لا دي ان، يعني لو جينوم ديال لا بلانت تيلعب واحد الدور مهم، بلا ما ندخلو في سميتو في لي ديتاي لان هادشي ديال لا بيوتكنولوجي. المهم نكملو الفوسفور نعم سيدي. الدور اللي تيلعبو فهو مهم، تيدخل ليا في لا سينتيز ديال لي فوسفوليبيد تيكونوا ليا لا ممبران ديال لي باراسيلولير اللي عند سميتو اللي عند لا بلانت، تيدخل في لا سينتيز ديال لي ا تي بي بحال ا دي بي ا ام بي لي سو سون دي سورس دينيرجي. كاين لا دي ان ولا ار ان تيدخل فيهم، بحال تيدخل في لا سينتيز ديالهم. سي تري بيان. كاين عندي كذلك تيدخل ليا الفوسفور في لا سينتيز ديال لي سكر، كما تعرفوا في لا غليكوليز تيخصني ندير دي فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف، راه باين. دونك راه تيدخل في لا سينتيز ديالهم الفوسفور. سي تري بيان. ندوزو المغنيسيوم. المغنيسيوم تيلعب دور مهم فاش عند لي تيلاكويد، يعني موليكول دو كلوروفيل اللي هما لي تيلاكويد بيغمون اللي تيديروا ليا لا فوتوسينتيز، تيلعبوا دور مهم في دوك سميتو هو الحديد، في دوك لي ترونسبورتور اللي تيديو لي زيليكترون. تيلعب المغنيسيوم واحد الدور مهم تمايا، تيسمح ان لي زيليكترون ينقلوا له تينقلوهم، هو لو فير تنشوفو من بعد. ندوز دابا لي ميكرو إليمون، لو رول ديالهم نشوفو ايه اهمهم، ماشي كاملين، نشوفو اهمهم. المهم تيلعبوا ليا عامة هما كلهم تيدخلوا ليا في لي رياكسيون دوكسيدوريدكسيون. فاش نقول اوكسيدوريدكسيون يعني راه تنهضر على فوتوسينتيز، لو ترانسفير ديليكترون دون لا سيلول. هذا الدور ديال لي ميكرو إليمون كعامة. اهمهم هو الفير، الحديد اللي تيكون اف دو بلس، يعني بيفالون ولا تريفالون اف 3 بلس. تيلعب ليا واحد الدور مهم فاش في السيتوكروم او في الفيريدوكسين. assure le transfert d'électrons de la machinerie photosynthétique des feuilles. داكشي اللي قلت لكم، اللي مازال ما شافش دوك الفوتوسينتيز نون سيكليك يمشي يشوفها، راه تنهضر على هادشي وشرحها اون ديتاي وغتفهمها مزيان وبطريقه سهله اي غتشكرني ما تنسانيش. المهم كاين لو مغنيسيوم. لو مغنيسيوم تيلعب ليا حتى هو دور مهم
le système d'oxydation de l'eau. يعني photosystème de type 2 نفس ديال المغنيسيوم والحديد دا تيلعب في هادو في ريدوكسين و في السيتوكروم. هادو عامة كلهم تيدخلوا لا فوتوسينتيز يعني في لاشين ديال تيلاكويد انترن فين تطرى نيت. لا كارونس اون بور يعني البور الا كان قليل بزاف اش بيطرى ليه. لو ترونسبور دي مينيرو دي سكر بيتخربق في لا بلانت ما يكونش مقاد مزيان غيتخربق. دونك لو بور تا هو مهم. هادو الدور تيلعب دور غير مباشر في لو ترونسبور دي مينيرو ديال المعادن والسكريات داخل النبتة. تنجيو وتنشوفو الموليبدين ضروري باش تخدم لي هاد الانزيم هادي اللي هي لا نيترات ريدكتاز اللي ضروريه باش تاسيميلي لا بلانت لازوت. سي تري بيان. وتنجيو للزنك زدن دو بلس سي ان كاتيون تيلعب لي واحد الدور مهم في لا ستركتور دو نومبر فاكتور دو لا ترانسكريبسيون. تيلعب لي حتى هو في لو جينوم ديال لا بلانت في ليكسبريسيون و لا ريغولاسيون ديال السيلولير ديال لا بلانت عامه اي ديال لي جين ديالها. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. فهادو هما لي رول ديال لي ماكرو و لي ميكرو إليمون شفناهم. سي تري بيان. نتمنى تكونوا عقلتوا عليهم. نجيو لاخر حاجه اللي هي علاش تنديرو السماد سواء ناتوريل سواء فابريكا يعني شيميك. تنديرو نعم سيدي حيت فاش تيحرط الفلاح ولا الاله اللي تتحرط فتيهز واحد النسبه ديال التراب يعني التراب تيتقلب وكاينه النسبه منو تتهز في لا ماشين. دوك النسبه اللي تتهز ديال التراب اللي تحيد تيبقى لاصق في لا بلانت سيتيرا تكون فيه دي مينيرو تكون غني بدي مينيرو. دونك اشنو هما دي مينيرو اللي هما النيترات الفوسفات السلفات البوتاسيوم المغنيسيوم الى اخره. داكشي اللي شفنا. دونك خصني نعوض انا الارض وداكشي اش تندير تنزيد السماد. ضروري تندير السماد ولكن مي ليكسي دونغري يعني سميتو فاش ندير السماد بزاف خاصة الازوت والفوسفات اش يطرى الارض تتولي ملوثة عندها دو بوليسيون دي سول اي دي ناب فرياتيك يعني دوك سميتو لي ناب الماء اللي تيكون داخل تتلوث حتى الاتموسفير. ليفابوراسيون لا ترانسفيبوراسيون ديال لي بلانت تتلوث. دونك الارض ما بقيتش تولي صالحه لاش صالحه الزراعه. دونك تولي عندي تولي عندي اون بوليسيون دو لونفيرونمون تلوث ديال لونفيرونمون يعني المحيط ولا المكان فين كاين ديك الارض ولا ديك المساحه اللي انت تزرع. دونك ما خصكش كثر السماد خصك تلعب. وكاينين دورات كل وقيته امتى تديروا السماد هذا امتى تديروا هذا ديال لازون امتى تديروا الفوسفات امتى يزيدوا دي مينيرو اكسيتيرا. لان ليكسي ديال هاد لي زونغري اللي واخا هما بينيفيك بور لا بلانت يعني باش تكثر لا برودكتيفيتي اكسيتيرا لازم بزاف تيطرا واحد لو شوك عند لا بلانت ولا بلانت ما يمكنلهاش تنمو ولا تعطيك شي حاجه اخرى لانك شو كثرتي عليها القياس. دونك لو سول اصلا تلوث. دونك لا بلانت ما غادير والو. دونك سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. المهم هادو دي باز. في الفيديو الجاي ان شاء الله غنديرو حوايج اخرين وديتاي اخرين ان شاء الله. الى اللقاء وما تنساوش تشوفوا لي فيديو